السلام عليكم. في هذا الدرس غادي نشوفوا لي فاز ديال إليستراتور. دونك فاش نبغيو نصايب دوكيمون جديده في إليستراتور تنكليكي على فيشي نوفو. دونك كليكي على فيشي نوفو باش يمكن نكريي نوفو دوكيمون. دونك هنا عندي بزاف لي بارامتر اللي نقدر نحددهم. دونك هنا الفوق تنحدد لو نون ديال لو دوكيمون، لو نون ديرو لو نون اللي بغيتو. هنا تتحددو البروفيل، واش هاد الشيء اللي تتصايبو واش ديستيني بوغ لامبريسيون، واش مثلا غتامبريميو ولا بوغ لو ويب ولا شي موبيل ولا فيلم ولا إليستراسيون. دونك هنا تتحددو البروفيل ديالكم. هنا تتحددو لو نومبر دو بلان دو ترافاي، لو نومبر دو بلان دو ترافاي، يعني بحال تتحددو شحال من باج غتخدمو عليها، واش باج وحده ولا جوج ولا انسو دو سويت. دونك تتحددو هنا لو نومبر دو بلان دو ترافاي. هنا تتحددو لا طاي ديالكم، واش A4 بي A3 B5 انسو دو سويت. سينو تقدروا تحددوا نتوما مثلا العبارات ديالكم من هنا، مثلا ديروا لارجور اللي بغيتو، لاوتور اللي بغيتو، على حساب داكشي اللي غادي تصايبوا. لان تقدر تكون مثلا غتصايبوا شي إليستراسيون A4 ولا مثلا كارت فيزيت غتكون صغيره، العبارات ديالها يكون تقريبا 85 على 55 ملم. دونك هنا تتحددوا العبارات اللي بغيتو، وهنا تتحددوا لينيتي واش المليمتر ولا السنتيمتر ولا شي يونيتي اخرى. وهنا لورينتاسيون واش بغيتوها بايزاج ولا بورتري. دونك هنا عندكم لو فون بيردي تا هو تقدروا تحددوه لو فون بيردي. شنو هو لو فون بيردي؟ دونك هنا في الاول غنخلي زيرو في لو فون بيردي وغندير اوكي. نشوفوا شنو غيعطيني. دونك لاحظوا معايا عطاني هاد الباج بلونش. دابا غنعاود ندير فيشي نوفو. دابا غنحاول نزيد في لو فون بيردي باش نعرف شنو هو لو فون بيردي. غندير مثلا 2 ملم. اوكي. دونك لاحظوا معايا تزاد واحد لا لين بلو روج هنا. دونك لو فون بيردي هو داك ليسباس ما بين هاد البلان دو ترافاي وهاد لا لين روج. دونك هاد ليسباس اللي كاين هنا هذا هو البلان لو فون بيردي. هاد لو فون بيردي الاش نديرو؟ الا مثلا صايبت شي كارت فيزيت ولا شي إليستراسيون وبغيت نصيفطها للمطبعة الطبع، دونك باش ميمسش ليا هو لو طرافاي، فاش يقطع ميمسش ليا ديك البلاصة فين خدمت، غادي يقطع في هاد لو فون بيردي. دونك هذا هو الدور ديال لو فون بيردي. دونك نرجع لفيشي نوفو. دونك هنا تنحددو لو فون بيردي، وهنا بطبيعة الحال لو مود اللي غنخدمو به. دونك كاين غالبا كاينه ار في في وكاينه سي ام جي ان. دونك ار في في بور لو ويب، يعني شي حاجه بور لافيشاج اللي خاصه بلافيشاج. ولا كنت باغي ندير لامبريسيون امبريمي لو طرافي ديالي خاصني نحول لو مود سي ام جي ان. دونك تتحددوا هاد لي بارامتر ديالكم. دونك غنرجع هاد لو فون بيردي زيرو. دونك هنا نرجع لهاد الاورينتاسيون. دونك هنا الاورينتاسيون اللي مختار انا هي بايزاج، كاينه بورتري. دونك بايزاج هي اللي تشوفوا دابا غندير بورتري نشوف كيفاش غيعطيها ليا. دونك هادي هي بورتري. دونك فرقوا ما بين بايزاج و بورتري. هاد لورينتاسيون بايزاج وهادي بورتري. مزيان. دونك هادي هي الطريقه باش ندير دوكيمون جديده. دونك كيفاش نخدم في إليستراتور؟ دونك كاين واحد لا ديفيرونس ما بين إليستراتور و فوتوشوب. دونك فوتوشوب خاص تندير به تريتمون ديال لي زيماج بيكسيليزي اللي تتكون من لي بيكسيل. بار كونطر في إليستراتور تنخدم توسكي فيكتوريال، يعني بلي فيكتور. مزيان. ناخدو اكزومبل. مثلا غنجي هنا انسيري واحد لا فورم، مثلا غنسيري ان ريكتانغل. غناخدو الريكتانغل غنرسمو بحال بهاد لا فاصون. دونك هنا رسمت واحد الريكتانغل. نقدر نجي مثلا ارسم مثلا إليبس، كاين بليزيور فورم. نجي هنا نرسم مثلا ريكتانغل اغوندي اي انسي دو سويت. دونك لاحظوا معايا لي كولور اللي عند شاك فورم هما اللي كاينين هنا. كولور دو فون، وهنا كولور ديال كونتور. كولور دو فون، كولور ديال كونتور. الا بغيت نبدل لي كولور
دونك تناخد هاد لوتي دو سيليكسيون، هاد الفليش نوار. دونك هذا اوتي دو سيليكسيون، تنسيليكسيوني لا فورم اللي بغيت. مثلا غنسيليكسيوني هاد لا فورم وغنجي لهنا غنكليكي على لو فون، دو كليك، وغيخرج لي هاد السيليكتور دو كولور، ونختار لا كولور اللي بغيت. دونك لاحظوا معايا هنا هاد لو فون عطيتو اون كولور، دونك نقدر نعطيه لا كولور من هنا ولا من هنا. الا شفتو في هاد بار دو كونترول اللي هي هادي لا بار دو كونترول، دونك نقدر حتى من هنا نعطي لي كولور بالنسبه لو فون. الا كليكيت هنا غنختار واحد الكولور. دونك هادشي بالنسبه لو فون. بالنسبه للكونتور تناخد الكولور دو كونتور اللي هو هذا. غنكليكي هنا ندير دو كليك، غيخرج لي عاوتاني سيليكتور دو كولور، ونختار كولور ديال كونتور. او بيان نقدر نختار الكولور دو كونتور من هنا، نجي لهنا نختار لا كولور دو كونتور. وهاد لا كونتور نقدر نكبرو ونصغرو، يعني نزيد ليه في ليبيسور. شفتو في هاد لازار دو كونترول هنا عندكم تقدروا تزيدو ليبيسور وتقدروا تنقصو. دونك هاد لا فورم ديالي نقدر نتحكم فيه نديبلاسيه توجور باستعمال هاد لوتي دو سيليكسيون اللي هو هاد الفلاش نوار. نقدر نديبلاسي لا فورم ديالي، نقدر نكبر لا فورم نصغرها، نقدر ندير ليه روتاسيون. دونك بالنسبه لا كولور ديال لو فون ديال الكونتور نقدر نخدم بهادو ولا نخدم بهادو. كاينه طريقه اخرى، الا مشيت للفونيتر وجبت واحد البانو اللي هو نيونسي، هو هذا نيونسي. دونك هاد البانو نيونسي انا غنجيبو هنا، هو هذا. نقدر نبدل لا كولور ديال سواء ديال لو فون ولا ديال الكونتور. دونك هنا عندي، لاحظوا معايا اللي ماكتيفي دابا حاليا اللي كاين في البروميير بلو هو كونتور. الا بدلت الكولور دابا غيتبدل ديال الكونتور. انا نكليكي هنا، الا بغيت نبدل الكولور ديال الفون غنقلب هادو، نكليكي على كولور دو فون يولي هو في البروميير بلو، ونقدر نبدل كولور ديال لو فون. دونك نفس الشيء الا سيليكسيونيت هاد لا فون، اما نبدل لي كولور من هنا ولا من هنا، ولا هاد نيونسي. هاد نيونسي منين جبتها من فوناتر. كاع لي بانو هادو اللي كاين هنا منين تنجبدهم من فوناتر. دونك هادي الطريقه باش نبدل لي كولور ديال لي فورم سواء ديال الفون ولا ديال الكونتور. دونك عندي هنا بليزيور اوتي دو سيليكسيون. كاين هاد لوتي سيليكسيون اللي هو الفلاش نوار اللي نقدر ناكتيفيه سوا بلا سوري ولا نورك على في، نورك على لا لاتر في اللي كاينه في الكلافي. وفيا كاين عندي هاد لوتي اخر اللي هو اوتي سيليكسيون ديريكت، هو هذا اوتي سيليكسيون ديريكت اللي هو هذا، اللي تنقدر سوا ناكتيفيه بلا سوري او بيان بلا لاتر ا، سوا بلا سوري ولا بلا لاتر. وعندي اوتي دو سيليكسيون ديريكت بروغريسيف. دونك شنو الفرق بيناتهم؟ دونك هاد الفلاش نوار تنتحكم في لا فورم كله، نتحكم في لا فورم كله، نديبلاسي نكبرو نصغرو انسي دو سيت. بار كونطر الا بغيت نتحكم مثلا في شي بوين ولا في شي سيغمون من هاد لي فورم، دونك اش خاصني ندير؟ خاصني ناخد هاد الفلاش بلونش. هاد الفلاش بلونش الا بغيت نتحكم اما في سيغمون ولا في شي بوين من لا فورم. دونك انا اكتيفي فلاش بلونش. مثلا بغيت نتحكم في هاد البوين غنسيليكسيوني بهاد لا فاصون ونتحكم فيها بوحدها بهاد لا فاصون. بار كونطر دونك بوغ انيلي كونترول زد، الا خديت هذا الفلاش نوار ما نقدرش نتحكم في البوين بوحدها، كنتحكم في لا فورم كله، في توت لا فورم. دونك الا بغيت نتحكم في شي بوين بوحدها ولا سيغمون ضروري خاصني ناخد فلاش بلونش، اوتي سيليكسيون ديريكت. مثلا غنسيليكسيوني هاد البوين ونتحكم فيها. ولا نسيليكسيوني هاد السيغمون بهاد لا فاصون، تندير بحال هكا ونبدا نديبلاسي بهاد لا فاصون.
دونك هنا تيبان لافونتاج ديال هاد فلاش بلونش اوتي دو سيليكسيون ديريكت، يعني تتحكم اما في بوان ولا نقدر نتحكم في دو بوان، مثلا نسيليكسيوني هاد لي دو بوان بهاد لا فاصون نتحكم فيهم نديبلاسيهم انسي دو سويت. دونك بور انيلي الى بغيتو تانيلو لي زاكسيون لي تديرو تقدروا تمشيو لإديسيون ولا ديرو انيلي إديسيون انيلي ولا كونترول زد بالكلافي، كونترول زد بالكلافي تبقاو تانيلو بليزيور فوا. دونك انا رجعتو كما كان. تلاحظوا معايا هنا عندكم واحد الدائرة صغار، كاينين 4 كاينين 4 ديوليس هادو لو بغيت نرجع هاد الكوان اغوندي بهاد لا غندير بحال هكا، نقدر نديرها حتى بهاد الفلاش نوار شي ولا الكوان ديالو اغوندي. دونك غندير كونترول زد بور انيلي. الا بغيت نرجع مثلا على شي كوان واحد لي اغوندي غناخد الفلاش بلونش ونسيليكسيوني بهاد لا فاصون ندير بحال دونك كونترول زد. دونك الفلاش بلونش تنتحكم في بوان وحده، نقدر نتحكم في بوان وحده ولا جوج ولا اللي بغيت. دونك تنرجعو اغوندي. بالنسبه لهاد الاوتي دو سيليكسيون ديريكت هاد بروغريسيف اشنو هو الدور ديالو؟ حنا نشرحو الدور ديالو. دونك غناخد واحد المجموعه ديال لي فورم، غنزيد واحد الفورم اخر. دونك غنمشي لهنا غنزيد مثلا ايطال، دونك هنا عندي بليزيور فورم. دونك شنو غندير؟ غنحاول نكري دي جروب. دونك كيفاش نصايب لي جروب؟ غنسيليكسيوني هاد لي دو فورم في الاول وغنمشي لاوبجي غنقول ليه اسوسي او بيان نستعمل لو راكورسي كلافي كونترول جي. دونك هنا ولاو هذا ولا عندي ان جروب. غنزيد تروازيام جروب دوزيام جروب باردون. دونك غنسيليكسيوني ليه بثلاثة وغنمشي ندير اوبجي اسوسي. دونك عندي ولا عندي هنا دو جروب، كاين الجروب ما بين هذا وهذا والجروب الثاني فيه هاد لي تخوا. غنعاود نسيليكسيوني وغندير اوبجي اسوسي. دونك ولاو عندي 3 جروب، جروب وسط من جروب. دونك الا خديت مثلا لوتي سيليكسيون ديريكت وكليكيت هنا لاحظوا معايا كل واحد تيتسيليكسيونا بوحدو، ولكن هاد المره الا خديت هاد الفلاش هذا سيليكسيون ديريكت بروغريسيف غنكليكي المره الاولى لاحظوا معايا سيليكسيونا لا فورم الثاني، ها هو سيليكسيونا لا فورم الثاني. غنعاود نكليكي غيسيليكسيوني التخوازيام اي لو كاتريام فورم. دونك هذا هو الدور ديال هاد اوتي دو سيليكسيون ديريكت بروغريسيف. دونك نعاود دونك غناخد لوتي سيليكسيون ديريكت بروغريسيف غنسيليكسيوني لا بروميير فورم غنعاود ندير دوزيام كليك غيسيليكسيوني الثاني تخوازيام كليك كاتريام كليك. دونك هذا هو الدور ديال هاد لوتي سيليكسيون ديريكت بروغريسيف. دونك غنسيبريمي هاد لي فورم. دونك بور سيبريمي اون فورم تديرو لا سيليكسيون تبركو على سيبريمي اللي عندكم في الكلافي. دونك غنرسم واحد لا فورم ونجي هنا ناخد مثلا ريكتانغل. دونك لاحظوا معايا هنا هاد الريكتانغل تيتكون من كولور دو فون ومن كونتور. دونك عندي كونتور وعندي لو فون ديالو. دونك غنحاول نجبد واحد البانو. دونك غنمشي للفونيت غنجبد البانو كونتور، بانو كونتور اللي هو بانو كونتور انا غنجبدو هنا. دونك غنديفلوبي غنحاول نبين دي زوبسيون ما بينيش. دونك غنكليكي على هاد المنيو هذا غنقول ليه افيشي لي زوبسيون، غتكليكيو على هاد المنيو وغتكليكيو على افيشي لي زوبسيون. هنا تيتزادو دي زوبسيون. دونك هنا عندي لاكاس يعني ليبيسور ديال الكونتور تقدروا تزيدو بهاد لا فاصون.
هنا عندي لونغل وعندي لالينيومون. دونك هنا لونغل سومي هو اللي عندي دابا حاليا. نقدر نبدلو نديرو مثلا اغوندي. دونك كدير باش يبان ليكم. لاحظوا معايا هاد ليكوان انا غنرجعهم كيما كانوا. دونك هنا سومي اون بوينت اللي هي هادي. دابا غنجي هنا وغندير اغوندي، هما ولاو اغوندي. وهنا عندي بيزو. دونك تقدروا تبدلوا لونغل كيما بغيتو. دونك من هنا تبدلوا الكوان ديال سميتو. هنا عندي لالينيمون ديال الكونتور. دابا الكونتور كاين في لو سونتر. اذا بغيت نبدلو نقدر نبدلو هنا. غنقول ليه مثلا كونتور اليني سير لانتيريور. دونك الكونتور ولا في لانتيريور. هنا غيولي في ليكستيريور. دونك هنا تنغير لالينيمون ديال الكونتور. لاحظوا معايا درت لا فاس. نقدر نرجع هادو بوانتيي. هاد الكونتور نقدر نرجعو بوانتيي. غنأكتيفي بوانتيي. لاحظوا معايا هنا تقدروا تزيدوا لي بوانت لي تيغي ولا انسي دو سويت. دونك ترجعو بوانتيي. ما بغيتوش تحيدوهم. تقدروا تبدلوا البروفيل من هنا. لاحظوا معايا هنا تنبدل البروفيل. دونك هنا تبدلوا البروفيل ديال الكونتور. نرجعو كما كان. هاد لاسبتي هذا خاص بلي فورم اللي ما مسدودينش. دونك هنا ما عندو حتى شي اف لان هاد لا فورم مسدود. دونك غناخد مثلا غندير واحد ليكزومبل. ناخد مثلا واحد لو تخي. غنرسم هاد لو تخي هذا. دونك باش نرسم لو تخي تنجي لهنا تناخد اوتي تخي. دونك غنرسمو. دونك لاحظوا معايا هنا غنشونجي. هنا غيتبدل لاسبتي ديال لو تخي. دونك هنا غيتبدل لاسبتي ديال لو تخي. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا، ونتلاقاو في الدرس الجاي.